إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في سلسلة دروس الإكسل. اليوم نحن في الدرس الخامس. إذا اليوم غادي نشوفوا واحد الدرس مهم ألا وهو لا جيستيون دي فيشي. دونك لا جيستيون دي فيشي في الإكسل تدار على حساب بهذا المنيو فيشي. دونك أول شيء ملي تيجي تفتح عندي الإكسل تلقاو قدامي هاد الطابلو هذا اللي فيه كما قلنا دي لين فيهم دي نيميرو وفيه لي كولون فيهم دي لتر ديال الالفابي. دونك من بعد ما تنبداو نسيزيو لي دوني ديالنا، الا بغينا باغ اكزومبل نسجلو كما قلنا تنديرو اونغوجيستري نيشان. دونك تيعطينا لا بلاص اللي بغينا نعزلو باش نديرو لونغوجيسترمون و لو نون ديال الفيشي. هاد الفيشي ممكن نسجلوه سو فورم داكسل، يعني عندنا هنايا بزاف ديال لي فورما سو فورم دو تكست، سو فورم ديال ان فيشي سي اس في يعني تكست سي اس في، يمكننا نسجلوه حتى ان دوكيمون بي دي اف. دونك هادشي لي بوسيبيليتي اللي عندنا ممكن نسجلو به. ايضا كاين المساله الثانيه هي لوفيرتور. الا بغينا نفتحو ان فيشي ولا هذا تنمشيو لهاد لابارتي اوفرير دونك ونعزلو لومبلاسمون ديال الفيشي ديالنا فينا بلاصه. مثلا الا كان في البيرو باغ اكزومبل هذا اون في ونكليكيو على اوفرير. دونك كاينه حاجه واحده اخرى هي فيرمي. الا بغينا نفيرميو هذا الكلاسور اون كور كاينه لا بارتي امبريمي، يعني هادشي كامل ممكن نديروه بالكلافي، غير هو دابا تنوريكم في لا بارتي ديال لي فيشي شنو ممكن نديرو. دونك امبريمي هنا ممكن امبريميو الدوكيمون ديالنا، يعني ابري ما درنا لا ميزون باج ديالو بغينا نعزلو لي باج اللي غنامبريميو هنا مثلا دو 1 مثلا A3 باغ اكزومبل، بغينا الفورمات سيلول كما قلنا A4 ونشوفوا لي مارش. وهنا في هاد لونغلي هذا عندنا لونغوجيسترمون، يعني الا بغينا نسجلو الفيشي ولا نصيفطوه باغ ميل، يعني ممكن نسجلوه نصيفطو هاد الفيشي باغ ميل الا كليكينا هنايا على انفوي اون طون كو بياس جوينت، ولا بغينا نيت نسجلوه عاوتاني ونصيفطوه كوم فيشي بي دي اف ولا كوم فيشي اكس بي اس. دونك هذه هي لا بارتي اللي كاينه عندنا هنا في لونغوجيسترمون اي لونفوا. كاين عندنا هنايا حتى لا بارتي اوبسيون فيها كاع لي زوبسيون كما قلنا ديال اللي ممكن نخدموا على الاكسل ديالنا. بين هاد لوبسيون ممكن مثلا نشونجيو لو تيم ديال الاكسل، مثلا من دابا انا كداير نوار ممكن نرجعو بلو باغ اكزومبل، هانتوما ممكن نرجعوه حتى يعني غري بحال اللي كان ملي تيجي باغ ديفو، يعني ها هو غري ممكن نرجعو نوار كما قلنا. دونك هنا واحد لابارتي مهمه هنايا، الا كنت تنكري واحد لو نوفو كلاسور ممكن في الاول نعزل بوليس باغ ديفو ولا طاي ديال لا بوليس باغ ديفو، ولو مود دافيشاج واش يكون عندي افيشاج نورمال ولا باغ لي سودو باج ولا مود دافيشاج ميزون باج. وهنايا شحال من في بغيت او ديماراج باغ اكزومبل الا عزلت 5 ديال لي في ولا 6 ديال لي في وكليكيت على اوكي. كما قلنا هنايا بغينا الا ملي تنبغيو نديماريو ليكسل ولا تنبغيو نكريو ان نوفو كلاسور، كنا هضرنا على لي راكورسي كلافي، قلنا كونترول ان دونك ها هو التكريه كما تلاحظوا. ها هما لي في اللي كاينين تمايا 1 2 3 4 5 6. دونك ولا تيكري لنا لي كلاسور ب6 ديال لي في. دونك هذه هي هذا هو المنيو جيستيون ديال الفيشي. دونك هادشي اللي فيه كاينه لا بارتي كيتي الا بغيت نخرج من الاكسل. كاين حوايج اخرى هنايا لي فورمول فيريفيكاسيون انجسترمون ولا لونغ اوبسيون افونسي و بيرسوناليزاسيون ديال الروبون. وكاينه لا باغ دوتي اكسي رابيد الا بغيت نموديفي ولا نزيد فيها ولا نقص منها شي حوايج. مثلا هنايا باغ اكزومبل عندي لونغوجيسترمون وعندي انولي و غيطابليغ. كاين واحد الحاجه مهمه تنبغيو نزيدوها في لا باغ دوتي اكسي رابيد هي باغ اكزومبل لابيرسو افون لامبريسيون
ولا الكوري الكترونيك. مثلا الا كنت نخدم تنبغي نصيفط الفيشي ديالي باغ كوري الكترونيك باغ اكزومبل. دونك ها هي لا باغ دوتي اكسي رابيد، ندير لا اوكي. ها هما تزادوا عندي هنايا. دونك هذا هو الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نبداو في التريتمون ديال لي دوني. وشكرا.